السلام عليكم جمهورنا العراقي الاصيل، الف مبروك تاهلنا لكاس العالم الناشئين في الهند، فوزهم على اوزبكستان 2-0، وان شاء الله يوم الخميس على اليابان ان شاء الله ب1:30. التوفيق، وكفى ووفق قحطان كثير، وان شاء الله التوفيق لهم يوم الخميس ب1:30. تحياتي، علي الكينج وياكم. انتم ابطال، انتم ابطال، انتم ابطال، كفيتوا ووفيتوا ورفعتوا راسنا ورفعتوا اسم العراق بالهند، وان شاء الله التوفيق لكم المباراة القادمة ويا اليابان ب1:30 يوم الخميس ان شاء الله. بس بعض اللواعيب اللي ما سحهم قحطان كثير جاي يحكون عن اللواعيب، يقولون تزوير تزوير تزوير. لا، عيب عليكم هذا الحكي. كنا ايد واحده، كنا العراق، وان شاء الله التوفيق لكم، وانتم ابطال وانتم ابطال وانتم ابطال، وان شاء الله تجيبون لنا الكاس وننتظركم بالمطار. تحياتي، علي الكينج وياكم، انتم ابطال. إيه. حيدر، شو مشغل؟ شغل لنا رقص شيء رحمه الوالدين. الله وياه.